ان شاء الله. كابتن، بالنسبة لمباراة بغداد عجبتك ويا رواد البلديات اللي استضافينا من بغداد، يعني تحية حب لهم. مباراة بغداد يعني مباراة حلوة بين الفريقين، ونتمنى نصير هيك كذا لعبات مثل هيك. ان شاء الله كابتن. قوية. كابتن، احنا بالنسبة لنا شعارنا كرة القدم تجمع ولا تفرق. نعم. يعني ما يهمنا الفوز او الخسارة، ولهذا السبب بعض الفرق الرواد طلقوا علينا اسم سفراء الكرة، لان احنا دائما نبادر نروح للمحافظات البعيدة. مبادرة جيدة هاي، وانا اشوفها خطوة الى الامام باتجاه الصحيح. حبيبي كابتن، احنا نتمنى تواجدك دائما كابتن محمد. ان شاء الله ان شاء الله. حياك الله كابتن. اليوم الكابتن وشعار الفريق معروف غني عن التعريف، ما يحتاج، كرار البصيري. حبيبي كابتن حياك الله. جماعة بغداد ذاك اليوم يعتبون يقولون وين كرار؟ والله يا كابتن انا بودي كنت كل مباراة انا حاضر وياكم، بس شو اسوي؟ العمل والالتزامات اللي بالوسط انت تعرف. حبيبي. بس انا ان شاء الله دائما وياكم وداعم ولاعب تحت امرة كابتن. حبيبي كابتن، لا لا لا، انت الكابتن. كابتن اليوم شارت كابتن المن؟ خدمتك يا بعد روحي. شارت كابتن اليوم المن؟ وفقنا وياكم يا بعد عمري، الله يحفظك. حبيبي ابو رزاق، شرف ونفتخر. يقول بعض مو بعض، انما احنا بالعراق ابو رزاق حقيقة نمجد بس الموتى والشهداء. فاحنا بالنسبة لنا خصوصا انا ك رئيس الفريق او اخوكم، انا احب اكرم نجومنا واحب اكرم الناس اللي نفتخر بيهم وهم احياء. فاحنا نفتخر بيك كابتن، انت ومرتضى. كلي لكم، انا منكم واليكم. والنعم كابتن حبيبي، حياك الله كابتن، نورتنا اليوم. اليوم ضد الناصريه موجود انت؟ الله يعزك. يعني اليوم موجود شيء ضد الناصريه لو شنو؟ لا لا، بس موجود لان احبهم. حياك الله كابتن.